بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع البلوك شير بنستكمله بمشيئة الله. هنبتدي بحل مثال محلول اللي هو 4 وبعدين هذا المثال يتضمن channel bolted legacy plate تم حلها في مثال 4 انه قال لك شوف الاديكوانسي بتاع الشانل لاندر ابلايد لود، وتم الحل under tension fracture under yielding fracture. وبعدين هذه المسألة تم إدراج موضوع البلوك شير فيها وسماها مسألة 4-6. ده من كتاب بروفيسور أبي أكير Structural Steel Design Practical Application for Architects. ده الجزء اللي هو المعاملات بتاعتنا اللي احنا هنستعملها في حل مسألة 4 إن شاء الله، اللي هي by yielding by fracture. وده الستريسز زي ما احنا متفقين اللي هي القيم بتاعت اليلد والتنشن، ودي المعامل اللي هو بتاع الكونكشنز اللي طلعنا منه المعادلة بتاعت الجي 4-5 اللي هي بتاعت البلوك شير. نشوف مع بعض بإذن الله التنشن ممبر اناليسيس. بيقول لك determine if the channel is adequate for the applied tension load shown in figure 4-9. دي channel STMA 36، يعني اليلد ستريس 36 والمينيمم بتاعه 58. وبعدين بيقول لك it is connected with 4 inch diameter bolts. neglect block shear، يعني الجزء الاولاني بيقول لك ايه، اهمل تاثير البلوك شير فتخليها عادي. ادي تشانل عندنا connected ببليت ب4 مسامير على صفين. تمام. نمرة 1 مديني هو لود بي التيميت 75 كيبس. بيقول لك شوف الاديكوانسي، بما انه اداني التيميت يبقى انا هذه المسألة تتطرق الى ال ار اف دي، ما ادانيش ايه ديد زائد لايف، وبالتالي يبقى حل هذه المسألة بالال ار اف دي. نمرة 2 طالما ان انا عندي بولتات في وان سايد وعندي فوق وتحت مش كونكتد وانا عندي ده تنشن ممبر، يبقى هخش في قصه الاكس بار على ال اللي هي اليو فاليو بتاع الكونكشن بتاع التنشن ممبر. طيب اذا حضراتكم رجعتوا للجدول الخاص بطريقه حساب الافكتيف اريا مش هنلاقي التشانل دي موجوده في الجدول، ولكن يظل الطريقه اللي احنا بنحسب بيها ان اليو فاكتور اللي انت بتضربه في الاريا نت عشان تجيب الاريا افكتيف بيساوي 1 ناقص اكس بار على ال. طب بالنسبة مبدئيا لهذه المسألة عندنا لو حصل فراكشر بيحصل فين، ولو حصل ييلد بيحصل فين؟ لو حصل ييلد بيحصل مع الاريا جروس، وده متوقع يكون في منطقة ما بس بعيدة عن الكونكشن، يعني ممكن أي حتة هنا ممكن تكون هنا. طب ولو حصل فراكشر مرشح يبقى فين؟ مر بخط المسامير. طب لو المسامير دي استاجرت هنضطر نخش نعمل ده ايه؟ لو عندي مسمار هنا كمان هنخش نعمل ستاجر لاين ونحسب اقل اريا نت في موضوع الستاجر لاين. اول حاجه المسامير 5 تتمان هنرجع نضيف لها التمن بتاع كل مره اللي هو 1/16 بناء على الكود، 1/16 تكسير نتيجه وهو بيعمل تثقيب في التشانل، الخرم بتاعها بيوسع ناتشورالي طبيعيا فبالتالي بيحسبها فعليا 6 تمان. طب انا نخش على التشانل STMA 36 بيديني اليلد ستريس. ادي الجدول اهو حطيناه جدول 1/5. الجزء الخاص بيه ده الجدول ده مقسم الى قسمين، القسم الفوقاني والقسم التحتاني. القسم الفوقاني بستفيد منه في التشانل 8 في 11.5 بجيب منه الاريا واجيب منه الثيكنس بتاع الويب لان بحتاجه في حساب الاريا نت. والجزء الثاني اللي احنا دمجناهم في بعض بحسب منه الاكس بار. طب انا عايز اكس بار ولا واي بار؟ انا عايز اكس بار. ليه؟ لان البليت بتاعي في ظهر التشانل وشغال معاه في الويب، والمسافه دي
حسب الجدول اسمها اكس بار. طب الاكس بار دي بتساوي ايه؟ 0.572. طب الفاي بتاعي هي 0.9. برضو عندنا القصة الأولانية اللي هي باي فراكشر، باي ييلدينج وباي فراكشر. بتاع الاريا جروس يبقى اف ييلد ب 0.9 اهو. واما الفراكشر فيبقى اف التيميت في الاريا نت. مين اللي بيشغل معانا في الافكتيف؟ الافكتيف دايما مع الفراكشر، وبالتالي المعادله دي بتساوي الفاي تي فراكشر اف التيميت في الاريا افكتيف. الاريا افكتيف هي مين؟ هي اليو في الاريا نت. من الجدول بيديني الاريا جروس 3.37. طيب اليو فاليو هي عباره عن ايه؟ اليو فاليو هي عباره عن 1 ناقص اكس بار على ال حيث اكس بار 0.572 من الجدول على ال المسافه من اول نقطه في المسامير لغايه اخر نقطه. ما عندناش غير المسافه 4 انش زي ما حضراتكم شايفين. يبقى هنقول يو بتساوي 1 ناقص 0.572 اوفر 4 بتساوي 0.857. يبقى لي احسب الاريا نت، اخد خط راسي مر بالمسمارين، واقسم الايه الفتحه بتاع المسمار، وارجع اضرب في التخانه. طيب الاريا نت بتساوي الاريا جروس ناقص السميشن بتاع الدايمتر في التي. الاريا جروس 337 وعندي مسمارين كل واحد 6 تمان اهو، ماينس 2 في 6 تمان في التخانه بتاعت الويب من الجدول 0.22 يطلعني ان اريا افكتيف اريا نت بتساوي 3.04. بس بيقول لي الاريا نت مش هي الافكتيف، لازم تضربها في معامل اليو اللي هي الخطوه اللي بعد كده. اذا اصبح البي التيميت او الالتيميت لود اللي يقدر يشيل هو عباره عن الفاي في الاريا جروس اف ييلد والفاي بتاع الفراكشر في الاريا نت في اليو في الاف التيميت. القيمه الاولانيه اللي هي المعامل بتاعها 9/10 والاريا جروس 3.37 والاف ييلد 36. والقيمه الثانيه اللي هي المعامل بتاع الفاي 75% زي ما اتفقنا شغالين ال ار في دي، والاريا نت اللي حسبناها 304 اللي هي دي. بس برجع اضربها في المعامل اللي هو يو اللي هو 0.857 اهو في الاف التيميت حسب الجدول اللي احنا بنحطه كل مره ان 36 المينيمم بتاعتها تنسايل ستريس هي 58. باخد ال 58 بتاخد القيمه الاقل من الاثنين. القيمه الاولانيه 109.188، القيمه الثانيه 126.57، المينيمم بتاعهم 109. يعني عايز يقول لك بناء على الحسابات فان القطاع يقدر يشيل التيميت لانها ضربت في الفاي. التيميت لود بيساوي 109.2. طيب هو مديني في المساله كام؟ يقول لك اديني هل القطاع ملائم لما بحط تنشن فورس 75 كيبس؟ هتلاقي انه الالتيميت الاود بواسطه الحسابات بعد ادراج معامل ال ار في دي بتساوي 109، يعني يقدر يشيل 109.2. انت محمل عليه تنشن فورس 75 كيبس، وبالتالي هي اقل من قدرته على التحمل، يقدر يشيل، وبالتالي فالجزء الاولاني اللي هو بيقول لك سكشن از اديكويت. نستكمل مع حضراتكم الاكزامبل 4.6 هو نفس ال 4.4 بس مع ادخال البلوك شير. نقرا المثال. For the connection shown in example 4.4, determine if the channel and gusset plate are adequate for the applied tension load considering block shear. Assume that the width of the plate is such that block shear along the failure plane shown in figure 4.12 controls the design of the plate. دلوقتي ادي البليت اهو وادي الايه التشانل. عمل هو باترن بتاع بلوك شير. الباترن الاولاني بتاع البلوك شير للبليت خد الجزء ده وعمل الجزء المتهشر ده، بيقول لك ده تورن اوف يعني هينفصل. وجاه عند التشانل عمل باترن ثاني بهذا الشكل زي ما حضراتكم شايفين.
لو بصينا على الجزء بتاع البليت مع بعض، ادي الجزء اهو بتاع البليت، وادي الاربع مسامير بتوعنا، ولفينا حوالين الجزء اللي اللي هينفصل. تمام، وتبان الشكل ده اوضح. فين الشير بلان او الشير فيس؟ عندك شير فيس هنا وشير فيس هنا. تمام، هو بيشد كده، التنشن تحول الى شير فيس في الجزء ده والجزء ده، والجزء ده شير فورس في هذا الجزء. ايه الحاجات اللي احنا محتاجينها؟ اول حاجه محتاجين نحسب الاريا جروس بتاعه الشير. بناخد الشكل ده، بنقول قبل ما هو يدق المسامير او قبل ما يعمل بانشنج، كان الشكل عباره عن ايه؟ الطول كان 5.5 وارتفاع 4 انش، والتخانه كانت 5 تتمان. 3 تتمان بالنسبه للجسد بليت، ادي 3 تتمان. طيب انا دلوقتي عايز احسب ايه؟ عايز احسب الاريا جروس للشير للوجهين دول. يبقى عندي 5.5 في 3 تتمان في 2، اداني 4.12 انش سكوير. يبقى انا خلصت من هذا الجزء. عايز اجيب دلوقتي الاريا نت بتاعت الشير. طب الاريا نت بتاع الشير احسبها ازاي؟ كان عندي الجروس كان شكله كده زي ما قدام حضراتكم شايفين. عشان احوله لنت، ايه اللي حصل؟ دق هنا مسمار وهنا مسمار اهو، ادي مسمار وادي مسمار، وهنا في الكورنر مسمار وهنا في الكورنر مسمار. نتيجه البانشنج فقط الدايمتر بتاع المسمار، ما بقاش في شير في هذا الجزء. الشير الاول كان ماسك من هنا لهنا ومن هنا لهنا، وفي الجزء السفلي ماسك من هنا لهنا. فقد الجزء دي، فقد الجزء دي، وفقد المسافه دي اللي دق فيها نص المسمار، وفقد المسافه دي اللي دق فيها نص المسمار. يبقى انا عشان احسب الاريا نت بتاعه الشير هخصم قد ايه؟ هخصم كام دايمتر؟ هخصم 1 2 ونص ونص، يعني 3 دايمتر. يبقى ديدكت 3 دايمتر فور شير. طيب انا دلوقتي عايز احسب الاريا نت بتاع التنشن. الاريا جروس بتاع التنشن كان هي السايد ده. تمام. طب انا عشان اخصم من هذا السايد انا محتاج الاريا نت. يبقى انا هخصم نص دايمتر ونص دايمتر، يبقى انا and 1 for tension، يعني deduct 1 for tension. يبقى احنا كده من الخطوه دي اقدر ان انا اخصم 3 دايمتر في التخانه بتاعت البليت. نشوف في الخطوه الجايه ان شاء الله. يبقى الاريا نت بتاعت الشير بتساوي الاريا جروس ناقص ال3 دايمتر، قطر كل واحد 6 تمان في سماكه البليت 3 تمان، يديني اريا نت بتاعت الشير 3.276. لكن انا محتاج احسب الاريا نت بتاعت التنشن. الاريا نت بتاعت التنشن لازم احسب الاريا نت بتاعت الاريا جروس بتاعت التنشن، اللي هي عباره عن ايه؟ مساحه الوجه ده. الوجه ده ارتفاعه 4 وسمكته 3 تتمان، يبقى 4 في 3 تتمان يساوي 1 ونص. طب هنخصم ايه زي ما اتفقنا؟ هنخصم منه نص ونص بواحد، يبقى مسمار 6 تتمان في تخانة ايه؟ البليت اللي هي 3 تتمان، يبقى 1.219 ده الاريا نت. يبقى انا كده خلصت من الجزء الخاص بالبليت، وفي اتجاهنا ان شاء الله ان احنا نعمل الجزء الخاص بالتشانل. بس استاذنكم عشان طول الفيديو بياخد وقت في التحميل، نكتفي بهذا القدر ونستكمل في المره الجايه. اشكركم، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.